من المؤيدة للعملات المعدنية لورق البنك نوت لكروت الكريدت. الطبقة الخامسة والأخيرة اللي هي العملات الرقمية. نبدأ بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. قبل ما تظهر الفلوس كنا بنتعامل بالمقايضة، والمقايضة دي كانت أول شكل من أشكال التجارة في التاريخ. الناس ساعتها كانت بتبدل حاجة بحاجة، يعني مثلا واحد عنده لحمة واللي قصاده عنده قمح، فهنا كانوا بيبدلوا سوا وكل واحد بياخد اللي محتاجه. ساعتها كانت الحياة بسيطة جدا، بس برضه كانت مليانة مشاكل، والمشاكل دي كانت زي المقايضة لأنها معقدة جدا. يعني مثلا لو أنا عندي نوع من أنواع المواشي وعايز هدوم، واروح لصاحب محل الهدوم هيقول لي لا انا مش عايز مواشي، انا عايز قمح. فساعتها انا بدور على حد يكون عنده قمح ويكون عايز مواشي، وهو ياخد المواشي وانا اخد القمح، وبعد كده اروح بالقمح للراجل اللي عنده الهدوم وابدل ساعتها. فكانت لفه كبيره جدا. بس تعرف ان المقايضه دي كانت اول نظام اقتصادي عرفته البشريه، وده حصل لما الانسان بدا يزرع ويربي حيوانات. وساعتها كانت كل قريه عندها حاجه مميزه، يعني مثلا القريه دي كانت بتزرع، والقريه اللي جنبها كانت بتصطاد، والقرية اللي قبليهم كانت بتصنع. وكل ده كان بيحصل عشان الكل يكمل بعض. بس حصلت مشكلة تانية كبيرة جدا، وإن هي الناس بدأت تسافر وتتعامل مع قبائل بره، واكتشفوا إن نظام المقايضة مش عملي خالص. لأن هو إزاي أنت مثلا عندك جمل وتبدله بشوية سمك؟ مش منطقي. ولو السمك باظ او الجمل حصل له حاجه في الطريق، مين هيعوض التاني؟ فساعتها بدأوا يدوروا على حاجه يكون ليها قيمه ثابته ويعرفوا يتحاسبوا بيها. وبكده ظهرت اول فكره للفلوس. بس هم في الاول استخدموا حاجات غريبه جدا كعمله، ومن اغرب الحاجات اللي استخدموها كعمله الملح والصدف والجلود واسنان الحوت كمان. وفي بعض الصفقات التانية، والكلام ده كان في اوائل القرن العشرين، كانت الناس بتستخدم الحجاره والكوري شيلز كفلوس. والكوري شيلز ده للي مش عارف هو عباره عن نوع من انواع الصدف، وده كان اكتر نوع مشهور فيهم لانه كان ليه مميزات كتير، زي انهم قريبين جدا في الحجم وسهل تشيلهم، وكمان بيستحملوا وما بيتكسروش بسهوله. بس برضه كان في الوقت ده كل منطقه وليها فلوسها، زي دلوقتي كل دوله وليها عملات. ولما المجتمعات كبرت حصل نوع من انواع الاتفاق، زي انهم يكون ليهم وسيله نقل وحفظ للقيمه، بمعنى انهم يبيعوا ويشتروا ويحوشوا. بس هنا خليني اوضح لك حاجه، ان الفلوس نفسها ملهاش قيمه، وان احنا اللي بنحدد قيمتها. زي دلوقتي قيمه الجنيه والدولار، الجنيه زمان كانت قيمته اعلى من الدولار، ودلوقتي حصل العكس. والفلوس عموما هي فكره عبقريه، لكنها وهم مشترك ما بيننا وما بين بعضينا. يعني ايه وهم ما بيننا وما بين بعضينا؟ مثلا لو جبت نوع من انواع المواشي وحطيت له شوالين، شوال فيه برسيم وشوال فيه فلوس، اكيد مش هياكل الفلوس. فاحنا كده احنا اللي بنخلق القيمه بتاعت الفلوس. بعد كده ظهر عصر جديد بعد عصر الصدف، وهو المعادن زي الذهب والفضه. ومن هنا هتبتدي القصه الحقيقيه للفلوس. ولما الانسان اكتشف ان المعادن دي ينفع يتعمل بيها فلوس وحاجات تانية كتير، بقى في رابط عاطفي ما بينه وما بين المعادن دي. والكلام ده لحد دلوقتي، لان في حاجات كتير جدا بتميز المعادن دي، زي انها ينفع تقسمها لقطع صغيره او قطع كبيره على حسب اللي انت هتشتريه. وكمان غير كده القيمه بتاعته دايما ثابته او في زياده. ده غير طبعا ان هو مستحيل يصدي، وبالتالي ينفع تروح بيه اي مكان، اذا كان في البحر او في الصحراء. ومن هنا ظهرت اول عمله معدنيه بجد، وده كان حوالي في سنه 600 قبل الميلاد، وكان اسمها ليديان ستار، واللي هي ظهرت في مملكه ليديا اللي هي جزء من تركيا دلوقتي. وكانت العمله دي معموله من الذهب والفضه وشويه من النحاس. علشان يتم تحديد العمله دي بدقه، حددوا وزنها بحبات قمح، واللي كان تقريبا 220 حبايه قمح. وكان العملة دي عليها رسمة، والرسمة دي كانت عبارة عن رسمة أسد قدامه طور. والعملات الأصغر أو الأقل قيمة كان مرسوم عليها أسد بس. والعملة دي حلت مشاكل كتير كانت موجودة في العملات القديمة، زي إنها بقت عملة موحدة. فبالتالي الخناقات اللي كانت بتحصل ما بين الناس زمان قلت، لأن كده هي عملة موحدة وفي نفس الوقت ليها كذا فئة. يعني كده كده هتاخد حسابك كامل من غير ما حد يقول لك هتاخد بالباقي شوية قمح. المهم تقسيم العملة ده حصل إزاي؟ في حوالي سنة 550 قبل الميلاد تم تقسيم العملات دي لعملات ذهبية بوزن 126 حباية قمح، يعني في حدود 8 جرام. وكان في برضه عملات تانية من الفضة، وكان وزنها عبارة عن 168 حباية قمح. وطبعا عملوا عملات الفضة بقيمة أقل شوية علشان الفك.
وطبعا ان العملات دي انتشرت في دول كتير، وكان السبب الامبراطور الروماني، وده كان في القرن الاول الميلادي، وكان اسم العمله دي دينا ريوس. وبسبب انتشار وقوه الامبراطور ده وقتها كانت العمله دي بتستخدم في اوروبا واسيا وافريقيا. طب مين الامبراطور ده اللي خلى العمله بتاعته تنتشر زي الدولار؟ والامبراطور ده كان مين؟ كان يوليوس قيصر. والراجل ده كان متواضع جدا، علشان كده ما لقاش صوره يحطها على العمله دي احسن من صوره. المهم كان وزن العملة دي 4 جرام، وكان معدنها من معدن الفضة، وكان نسبة معدن الفضة في العملة دي كان أكتر من 90%. لكن مع مرور السنين نسبة الفضة اللي كانت في العملة قلت، وكانت العملة دي كمان وزنها قل، بدل 4 جرام بقت 3.5، ونسبة الفضة اللي كانت 90% بقت 80%. وفضلت تعدي سنين كتير لحد ما وصلت قيمة الفضة دي ل 5% بس من العملة. والكلام ده نسميه ايه؟ نسميه بتخفيض العملة. زي ما قلنا كده في اول الفيديو، الجنيه كان في الاول بكام وبقى بكام، يعني كده الجنيه هو اللي سعره نزل. احنا كل ده بنتكلم عن العملات المعدنيه. ندخل بقى على اول عمله ورقيه حصلت امتى. تقريبا حصلت سنه 700، والكلام ده كان في الصين. لكن طبعا العملات الورقيه في الاول كانت بدائيه جدا، وقتها كانت معموله من ورق الشجر او الجلد. بس حصل مشاكل كتير جدا للعمله دي، وفضلت كمان مختفيه شويه. ليه؟ لان كان اي حد ممكن يعمل العمله دي. لكن بعد كده ظهر عمله قلبت العالم، وهي عمله الفلوريد. والكلام ده كان في سنه 1252 في شمال ايطاليا. وكانت العمله دي وزنها 3.5 جرام بس من الذهب الصافي. والعمله دي فضلت محافظه على قيمتها ونسبتها في الذهب لمده 400 سنه، وده اللي خلى العمله دي تكون مستخدمه عالميا. بس هنا في حاجه مهمه جدا، انت لو خدت بالك من تطور العملات هتلاقي ان كان في مشكلتين كبار. اول مشكله هنلاقي ان كان في عملات معدنيه كتير جدا ظهرت، وكل عمله ليها قيمتها ووزنها المختلف عن العمله الثانيه، وده طبعا عمل مشكله كبيره جدا في التجاره العالميه. وهنا بقى ظهر اول تجار العمله، اللي هم بيشتروا ويبيعوا العملات المختلفه على حسب احتياج التجار. علشان ابسط لك الموضوع اكتر، تاجر العمله ده كان عامل بالظبط زي الصرافه. دلوقتي نروح للمشكله الثانيه، وهي مشكله النقل. طب ليه هي مشكلة؟ لأن أنت لما تيجي تنقل العملات دي من بلد لبلد تانية مختلفة كان الموضوع صعب جدا، وده لأكتر من سبب. مثلا لو هتنقلهم بري ممكن يطلع عليك قطاع طرق، ولو هتنقلهم في البحر ممكن يطلع عليك القراصنة، وساعتها كانوا منتشرين، وممكن يحصل حاجة يخلي المركب تغرق أيا كان السبب إيه. وفي كمان مشكلة تانية، إن لو في كميات كبيرة من العملة دي وهي معدن هتبقى تقيلة جدا. ومن هنا بقى ظهر الوسيط علشان يعمل تسوية للحسابات، وكان الوسيط ده بينوب عن العملات علشان على قد ما يقدر يمنع عوامل المخاطرة اللي كانت ممكن تحصل. طب الوسيط ده كان شكله عامل ازاي؟ هو كان عبارة عن ورقة مذكرة، حاجة كده زي النوت. ومين اللي كان بيصدر الورقة دي؟ البنك. وبقى الاسم المعروف دلوقتي للعملية دي البنك نوت. يعني أي شخص معاه عملات معدنية بيروح يسيبها في البنك وياخد الورقة دي، وده كان حاجة كده عاملة زي وديعة في البنك. واحنا هنا كده دخلنا في الطبقة الثانية من الفلوس. أول طبقة كانت المعدن، تاني طبقة ورق البنك نوت، وهي دي تبقى تاني طبقة من طبقات الفلوس. وبكده بقى عندنا الطبقة الأولى من الفلوس وهي المعادن زي الذهب والفضة، والطبقة الثانية دي بقت عبارة عن ورقة بتثبت قيمة الطبقة الأولى. والموضوع ده بقى انتشر بطريقة كبيرة جدا، وبالأخص ما بين التجار. وبقوا ما بدل ما ياخدوا الورقة دي ويروحوا البنك ياخدوا الذهب، بقى يبدلوا الورقة دي على طول مع بعض. وكده كده الذهب موجود زي ما هو في البنك أو مع تجار العملة الكبار. هنا برضو في مشكلة، إن هي لو كل التجار راحوا مع بعض ياخدوا فلوسهم من البنك أو قيمة الذهب، يعني مش هيلاقوا الذهب. وده ليه؟ لأن تجار العملة الكبار أو اللي هم البنوك بقوا يطلعوا ورق بنك نوت من غير ما يكون في قيمة حقيقية بالورق ده كذهب مثلا موجود في البنك أو موجود مع تجار العملة الكبار. طب هم ليه طلعوا الورق ده؟ هم ساعتها قالوا طب بدل ما احنا مخزنين الذهب ومحدش بيجي يسأل عليه، ما نطلع علينا كده كام ورقة في النص ونمشي بيها دنيتنا. وهنا طبعا حصلت الكارثة، إن بقى الورق اللي موجود في السوق اكتر من الذهب اللي موجود مع تجار العمله الكبار والبنوك. يعني باختصار بداوا يخلقوا فلوس من الهواء، وده بقى اسمه ايه؟ فراكشنال ريسيف بانك.
النظام ده هو نظام مصرفي بتستخدمه اغلب الحكومات دلوقتي، والنظام ده بيسمح للبنك ان هو يخلي جزء عنده صغير جدا من الفلوس اللي انت بتحطها في البنك، والبنك بقى بياخد الفلوس دي ويسلفها لناس تانية على هيئة قروض. يعني البنك عبارة عن جهاز بيسلف فلوسك اللي انت بتودعها في البنك، والفلوس اللي هو بيسلفها للشخص التاني من فلوسك انت بياخد عليها فوائد بس اكتر شوية، وده طبعا مكسبه. فاهم؟ ابسطها لك. لو افترضنا ان الحد الادنى المطلوب من البنك ان هو يخلي فلوس في خزنه البنك بقيمه 5% بس من اجمالي الفلوس اللي عنده، ودي نسبه بيحددها البنك المركزي. فرحت انت بعد ما قبضت الجمعيه اللي هي كانت 125,000 جنيه، خدت 25,000 ليك وال100 التانيين حطيتهم في البنك. البنك بقى هيعمل ايه في ال100,000؟ هيشيل في الخزنه 5,000 اللي هو الحد الادنى المطلوب منه، ويقوم مسلف ال95,000 التانيين لمين؟ لفهم. وفهم ده كان عايز كارد علشان يجيب بلاي ستيشن وشويه حاجات للمحل بتاعه، وفهم هياخد الفلوس اللي هم ال 95 دول ومفروض هيسددهم بعد كده بالفايده، وده بيكون في ميعاد محدد. دلوقتي فهمي معاه كام؟ 95,000. ولو افترضنا ان فهمي حصل له حاجه ومش عارف دلوقتي يعمل الكلام ده، فحط الفلوس في بنك تاني مؤقتا اللي هم كام؟ ال 95,000. ركز بقى قوي معايا في الحته دي. دلوقتي لو خدت بالك ان الفلوس دي زادت زياده وهميه، ازاي؟ انا دلوقتي بتكلم عن البنوك كلها مش بنك واحد. دلوقتي انت فلوسك 100,000 في بنك وزاد عليهم 95,000 في بنك تاني بتوع فهم. البنك التاني ده بقى هيعمل ايه بال 95,000 اللي فهمي حطهم؟ البنك ده برضه هيروح واخد 5% من الفلوس اللي حطها فهمي اللي هم هيكونوا 4,750، والباقي اللي هو 90,250 هيروح يسلفهم لناس تانية محتاجة قروض، وتبقى كده الفلوس اتكسرت ذاتيا. يعني الفلوس الحقيقية اللي هم بتوعك اصلا 100,000 بس، انما بقى الفلوس اللي دايره في البنوك لو حد تالت ورابع عمل نفس الحكايه دي الفلوس هتبقى اكتر بكتير. بس برضو النظام ده له مميزاته ان هو بيساعد على النمو الاقتصادي وبيشغلها في السوق عن طريق مشاريع، لكن من اكبر عيوب النظام ده ممكن يعمل ازمه ماليه كبيره زي اللي حصلت وقت الكساد العظيم اللي في سنه 1929، او زي اللي حصل في الازمه الماليه العالميه في سنه 2008، وحصل برضو في لبنان في سنه 2019 لما البنوك جمدت حسابات الناس. وفي مصطلح للازمه دي اسمه بنك رن. ايه بقى بالظبط البنك رن؟ هو هجوم من البنك من الناس علشان يسحبوا فلوس في نفس الوقت. يعني مثلا لو الناس بدات تسمع ان في اشاعه ان البنك ده على وشك الافلاس، ساعتها كل الناس هتجري على البنك علشان تسحب فلوس في نفس اللحظه، وهنا هتحصل الكارثه. البنك بيكون شايل في الخزنه جزء صغير جدا، ولو مثلا الجزء ده 5% والفلوس الباقيه اللي هم ال 95% مسلفهم لناس تانية او لشركات تانية، فلما الناس لما بيجوا في نفس الوقت علشان يطلبوا فلوسهم البنك وقتها مش هيلاقي كاش كفايه، فيبدا يقول لهم ما عندناش فلوس دلوقتي كام، وساعتها الله يرحم البنك والموظفين من الناس. نرجع بقى لقصتنا الاساسيه اللي هي قصه الفلوس، ولو ما اتفرجتش على الفيديو الاولاني من قصه الفلوس هتلاقيه مثلا في الاي اللي فوق او في الديسكربشن، روح اتفرج عليه وتعالى نكمل قصه الفلوس اللي كان بيحصل من البنوك الخاصه وتجار الذهب والعمله. ساعتها خلى ثقه الناس في الطبقه الثانيه تهتز، لان فكره ان اي حد ممكن يبيع ورقه بنك نوت غير مغطاه من الذهب. وكان اللي حصل ساعتها ان الحكومه لازم تتدخل في موضوع العمله، ومن هنا تبتدي قصه البنوك المركزيه الحكوميه ومعيار الفلوس بالذهب. وهنا اتولد اول سوق لتداول الاوراق الماليه. بس خلينا نروح لسنه 1668 في السويد، ساعتها تم انشاء اول بنك مركزي في العالم. وبما ان البنوك المركزيه مهمه جدا في قصه الفلوس فلازم نعرف ايه هو البنك المركزي ودوره ايه بالظبط. البنك المركزي زي ابو البنوك كده في اي دوله، يعني هو البنك اللي بيتحكم وبيراقب كل البنوك الثانيه، زي مثلا في مصر بنك مصر والاهلي والقاهره وغيرهم كتير من البنوك. لكنه البنك المركزي مش مكان عشان تروح تفتح فيه حساب او تاخد منه قرض، لا هو العقل اللي بيدير النظام المالي بتاع كل دوله. طيب ايه هو دور البنك المركزي؟ خلينا نقسمهم لاربع حاجات رئيسيه. اول حاجه التحكم في طباعه الفلوس، هو الوحيد اللي مسموح له يطبع الفلوس، بس هو برضه ما بيطبعش كده وخلاص، لازم يشوف هل كميه الفلوس اللي في السوق مناسبه ولا لا، لانه لو طبع فلوس كتير هيحصل تضخم والاسعار هتولع، ولو قلل الفلوس زياده هيحصل ركود وهيبقى الناس مش معاها فلوس تصرف. تاني حاجه تحديد السياسه النقديه، يعني هو اللي بيقرر اذا كانت البنوك ترفع سعر الفايده ولا تقلل، او نزود السيوله في السوق
السوق ولا نقلله، وده كله بيأثر على القروض والاسعار والاستثمار. ابسط لك الموضوع بمثال، لو التضخم عالي البنك المركزي بيرفع الفايده، وبيعمل كده ليه؟ علشان يقلل القروض ويهدي السوق شويه. ولو الاقتصاد نايم بيقلل الفايده علشان الناس تبتدي تاخد قروض. تالت حاجه من ايه هو دور البنك المركزي؟ ان هو اللي بيحط القوانين والرقابه على كل البنوك، زي مثلا بيحدد لهم الحد الادنى للاحتياطي كام اللي احنا اتكلمنا عنه، يعني هو الشرطه الماليه اللي بيمنع البنوك من اللعب في النظام. رابع حاجه البنك المركزي بيعملها تثبيت واستقرار العمله، يعني مثلا لو الجنيه او اي عمله محليه يعني بدات تضعف او تقوى زياده، البنك المركزي ساعتها بيتدخل عن طريق ان هو يبيع او يشتري عملات اجنبيه، وبيعمل كده علشان يحافظ على استقرار سعر الصرف. من الاخر البنك المركزي هو اللي بيحدد قيمه الفلوس وبينظم السوق وبيحافظ على الاقتصاد ان هو ما يخرجش عن السيطره. نرجع بقى لقصتنا، وبعد انشاء اقوى البنوك المركزيه هنا بقى ظهرت الطبقه الثالثه من الفلوس، وهي طبقه البنوك المركزيه. وطبعا بالخطوه دي تكون بنوك الحكومه هي المسؤوله عن اصدار اوراق البنك نوت، وبكده بقى اتغير شكل طبقات الفلوس علشان يكون الطبقه الاولى هي الذهب، والطبقه الثانيه من البنوك المركزيه الحكوميه اللي بتطبع الطبقه الثالثه من ورق البنك نوت او الفلوس يعني. طب ايه هي بقى حكايه معيار الفلوس بالذهب وجات منين وازاي؟ اصلا زي ما قلنا في الفيديو اللي فات ان لما ورق البنك نوت طلع كانت كل ورق البنك نوت قصادها ذهب، لحد ما التجار العمله زمان او البنوك اللي هي القديمه قوي قبل البنوك الحكوميه بقى يطبعوا اوراق بنك نوت اكتر من الذهب اللي موجود. ومين عنده القدره دلوقتي على طباعه الفلوس؟ البنوك المركزيه. يعني اي وقت يتزنقوا فيه او يكونوا محتاجين فلوس ولو طبعوا فلوس ده بقى ساعتها هيعمل مشكله كبيره جدا اللي هي التضخم. وده يودينا لمصطلح اسمه ذا جولد ستاندرد. والجولد ستاندرد ده عباره عن نظام مالي اللي فيه عمله الدوله بتكون مربوطه بطريقه مباشره بكميه سبائك الذهب اللي عنده، واللي على اساسها الدوله تقدر تطبع ورق البنك نوت بحيث ان يكون الذهب والفلوس في نفس المستوى مع بعض. واول دوله طبقت النظام ده هي انجلترا، وده كان سنه 1821. وفي سنه 1900 اغلب الدول المتقدمه عملت النظام ده، وفضل الوضع مستقر لحد الحرب العالميه الاولى. وبسبب الحرب بدا يحصل نوع من انواع الانهيار في النظام ده، لان اكيد الدوله كانت محتاجه تطبع فلوس علشان تمول مصاريف الحرب، وده طبعا عمل تضخم بطريقه مرعبه، لدرجه ان دوله زي المانيا كانت عماله تطبع فلوس بطريقه مهوله. والفلوس ده الاكيد انها فقدت قيمتها بعد الحرب، وبدات ازمه الكساد العظيم في انجلترا، وتم وقف التعامل بالجولد ستاندرد. وراحت امريكا عملت حركه ان هي قللت سعر الدولار، وكانت اونصه الذهب عامله 20 دولار وبقت الاونصه دي عامله 35 دولار. واللي مش عارف يعني ايه اونصه الذهب، دي وحده وزن بتستخدمها كل دول العالم، والاونصه الواحده بتساوي حوالي 31 جرام من الذهب الصافي. ولما امريكا عملت كده طبعا كل الدول راحت تشتري دولارات وتبدل الذهب بتاعها، وده اللي خلى اغلب الذهب موجود في امريكا. نطلع بقى قدام كده شويتين، وبعد الحرب العالميه الثانيه اجتمع اشخاص مهمه من 44 دوله في مؤتمر ضخم اسمه بريتون، وقالوا يا جماعه احنا لازم نرتب نظام اقتصادي عالمي جديد علشان نوقف الفوضى اللي حصلت دي. واللي حصل بعد كده ان هم قرروا يربطوا كل عملات العالم بالدولار بدل الذهب. وليه عملوا كده؟ علشان اغلب الذهب زي ما قلنا هو في امريكا، يعني ببساطه كده اي عمله دوله تانية مربوطه بالدولار، والدولار مربوط بالذهب، والذهب مربوط بامريكا. وفضل النظام ده شغال لحد سنه 1971. في السنه دي طلع الرئيس الامريكي ريتشارد نيكسون على التلفزيون وبكل هدوء وقال للعالم كله احنا خلاص مش هنربط الدولار بالذهب تاني. وبالكلمه دي امريكا فكت ارتباط الدولار بالذهب، وبكده الدولار بقى ورقه قيمتها جايه من ثقه الناس في الحكومه اللي طبعاه ومش ذهب متخزن. ومن اللحظه دي بقت الفلوس اللي في جيبك دلوقتي مجرد وعد من الحكومه ان الورقه دي ليها قيمه بس، ولا فيها ذهب ولا فضه ولا اي حاجه. ده بقى هنتكلم عن طبقه جديده من طبقات الفلوس، وهي الكروت البلاستيك والمشهوره بالكريدت كارد. والكروت دي بتحل محل ورق البنك نوت او الفلوس زي ما احنا عارفين. وبكده شكل طبقات الفلوس بيتغير تاني، بس المره دي النقله كانت ضخمه شويه، يعني بالظبط اكنك ماشي بعدد لا نهائي من الفلوس في جيبك. ازاي ظهر اول كارت بلاستيك او المعروف بكروت الفيزا دلوقتي؟ في سنه 1950 في نيويورك راجل اعمال كان قاعد بيتعشى في مطعم. الراجل ده خلص اكله ووقف يستعد علشان يدفع الحساب، وفجاه اكتشف
اكتشف ان نسي محفظته في البيت ومراته لسه في الطريق بالمحفظه. وفي اللحظه دي وهو قاعد مستني جات له فكره هتغير شكل الفلوس في العالم كله. قال لك ليه ما يكونش عندي كارت مخصوص للمطعم علشان يسجلوا عليه الحساب وانا ادفع بعدين. وساعتها كانت مجرد فكره بسيطه لكن في نفس الوقت عبقريه، لدرجه انها عملت طبقه جديده من طبقات الفلوس. وبعدها على طول طلع اول كارت ائتمان في التاريخ، وكان اسمه ساعتها دينيرز كلاب. فكان اي حد معاه الكارت ده يقدر ياكل في المطعم والحساب يتأيد على الكارت، وفي اخر الشهر صاحب الكارت يحاسب المطعم وزياده عليه نسبه بسيطه مقابل الخدمه دي. في اول سنه من عمر الكارت ده وصل ل 10000 عميل، وكانوا اللي عاملين الكارت ده متعاقدين مع شويه مطاعم. بس ساعتها الكارت ده كان للاكل بس مش زي دلوقتي. بس ظهر كارت تاني في الفتره دي، كارت من شركه امريكان اكسبريس، والكارت ده ما كانش معمول للاكل، لا ده كان معمول لغرض السفر والسياحه، وكانت نفس فكره الكارت. وخد بالك الكارتين اللي طلعوا دول ما لهمش اي علاقه بالجهات الحكوميه او البنوك المركزيه، دول كانوا طالعين من شركات خاصه. وكانت خامه الكارت ده ما كانتش لسه من البلاستيك، كانت من الورق المقوى، حاجه كده عامله زي الكرتون. وبعدها بفتره قليله البنك الامريكي قرر يعمل كارت شبه ده، والكارت ده كان اول ما طلع كان بس في شويه مناطق في كاليفورنيا، لكن بعدها بشويه وفي سنه 1966 كارت بدا ينتشر في ولايات كتير. وبعدها ب10 سنين الكارت ده خرج للعالم كله واتغير اسمه لاسم فيزا اللي احنا عارفينها دلوقتي. وبعدها بشويه في شويه بنوك قرروا ينافسوا فيزا، وساعتها غيروا اسمه كذا مره لحد ما وصل اخر اسم ماستر كارد، والكلام ده كان في سنه 1979. دلوقتي اتكلمنا عن تاريخ نشأة كروت الائتمان، بس هنا لازم نعرف حاجه مهمه، ان الكروت دي ازاي بقت جزء من حياتنا اليوميه. هو عامه في نوعين اساسيين، واحد اسمه كريدت كارد وده بطاقه الائتمان، والتاني اسمه ديبت كارد وده بطاقه الخصم المباشر. وفي نوع ثالث ظهر بدا ينتشر مؤخرا اسمه بريبيت كارد او الكارت المدفوع مسبقا، وده شبه الديبت كارد بس مش لازم يكون مربوط بحسابات بنكيه، يعني بتحط فيه فلوس الاول وبعد كده بتقعد تصرف منها لحد ما تخلص. وعموما احنا هنركز على نوعين بس لان هم دول اكتر انتشار، اللي هو الكريدت كارد والديبت كارد. بس في الاول خليني اوضح لك حاجه، بنلاقي دايما ان اغلب الناس بتقول انا هدفع بالفيزا، بس في الحقيقه ان فيزا دي مش نوع كارت. فيزا وماستر كارد او اي نوع كارت دي بتكون شبكات مسؤوله عن تشغيل الكارت وتنفيذ المعاملات، لكن مش بالضروره ان هم اللي يكونوا بيصدروا الكارت، واللي بيصدر الكارت هو البنك اللي انت بتتعامل معاه. نرجع تاني للديبت كارد. الكارت ده فكرته بسيطه جدا، بيكون عندك حساب في البنك وبيكون فيه فلوسك، سواء كان مرتبك او فلوس انت حاططها او حد حولها لك، وبالحساب ده البنك بيطلع لك كارت الخصم المباشر. يعني ببساطه كل فلوسك اللي هي كانت في الطبقه الثالثه اللي هي الفلوس الورقيه اتضغطت كلها في كارت واحد، والكارت ده يخليك تشتري اي حاجه من اي مكان او تسحب فلوس من اي مكنه اي تي ام. يعني باختصار فلوسك بقت ارقام، وده بالتالي اكيد وصلك اللي انت اصلا ممكن تمشي من غير كاش. في ناس حرفيا كل معاملاتها هي بالكارت، عباره عن عمليات رقميه. والديبت كارد هنا هو الكارت الطيب لانه بيصرف من فلوسك مش من فلوس البنك، يعني مفيش مخاطره ولا ديون، علشان كده هو ده الكارت الطيب اللي في القصه. ندخل بقى على الكريدت كارد، هو كمان مربوط بحسابك البنكي، بس الفرق الكبير انك بتصرف من فلوس البنك مش من فلوسك انت، عكس الكارت الاولاني. يعني البنك بيسلفك وانت بتفضل تشتري عادي وبتسدد في ميعاد معين، ومكسب البنك هنا من الفوائد لو اتاخرت في الدفع، بس برضه بيكون في فتره سماح تقريبا من 40 ل 55 يوم على حسب البنك طبعا. يعني لو سددت خلال الفتره دي كده مفيش فايده، لكن لو عديت المده دي تبدا الفوائد تتراكم عليك يوم ورا التاني، وبنسبه ممكن توصل ل 45%. خليني بقى اقول لك على اسوأ استخدام ممكن تستخدمه للكارت ده، هو انك تشتري حاجه انت مش محتاجها مش بفلوسك اصلا علشان بس تتمنظر بيها. ويا سلام كمان لو سحبت فلوس كاش من الكارت ده، الفوائد هنا بتشتغل على طول ونسبتها ممكن توصل ل 5% في الشهر الواحد. لكن برضو الكريدت كارد لو استخدمته صح مش هيكون سلاح خطير في ايدك، زي ان ممكن الكارت يسعفك لو محتاج تشتري حاجه ضروريه، ولو استخدمت الكارت ده بانتظام وسددت في ميعادك بيتم رفع حاجه اسمها الكريدت سكور، وده بيكون تقييم بيحطه البنك المركزي علشان لو محتاج قرض ضروري او اي حاجه كبيره من البنك، وبتكون كمان بفايده اقل. بس قبل ما تقدم على اي كارت يبقى اسال البنك عن المصاريف السنويه وعن كل الشروط المرتبطه بيه قبل ما تمضي العقد. بس المهم نرجع لقصتنا تاني لحد الكروت البلاستيك، لان برضه يعتبر الكروت البلاستيك
البلاستيك جزء من الماضي، او اللي هي كروت الائتمان او الفيزا ايا كان المسمى ايه، وان احنا النهارده بقينا في عصر الفلوس الرقميه. يعني مش شرط يكون معاك كارت علشان يكون معاك فلوس، لا ممكن عادي جدا يكون معاك فلوس على التليفون بس من غير الكارت. وبقى كمان الموضوع سهل جدا في الدفع زي الوايرلس، بمجرد انك تقرب الموبايل العمليه خلصت. وصلنا في الحلقه اللي فاتت عند الطبقه الرابعه اللي هي الكروت البلاستيك او الفيزا او الكريدت، المهم ايا كان المسمى. كانت كل التعاملات دي بتتم عن طريق البنك المركزي، وبالرغم كان في شويه مشاكل بسيطه بس خلاص كانت الناس اتعودت عليه، لحد ما حصلت كارثه ماليه قلبت موازين العالم كله. وده كان في سنه 2008، الازمه الماليه العالميه. واللي حصل وقتها كشف قد ايه نظام البنك التقليدي مش احسن حاجه، واغلب البنوك الكبيره وقعت، وفي المقابل الحكومات بدات تنقذ البنوك دي بمليارات الدولارات. ازاي؟ عن طريق الضرايب اللي الناس بتدفعها اصلا، بس كانت زياده شويه، والناس ساعتها حست ان هم بيتعاقبوا على غلطه مش غلطتهم، وانا ليه ادفع الضرايب دي كلها في حاجه انا ما عملتهاش اصلا. وساعتها فقدوا الثقه تماما في البنوك المركزيه، والناس سالت انا ليه ما اقدرش اتحكم في فلوسي، وليه نفضل تحت رحمه مؤسسات ممكن تنهار في لحظه. ومن هنا بدات فكره مجنونه ابتدت تنتشر على الانترنت، فكره نظام مالي بدون بنوك وبدون حكومات، ويكون في نظام يعتمد على الرياضيات والتشفير بدل الثقه في البشر. وده كان بدايه ولاده فكره اللامركزيه. وبعد فتره في نفس السنه ظهر ملف صغير على الانترنت، وكان اسم الملف ده وايت بيبر، بعنوان نظام نقدي الكتروني من نظير الى نظير. واللي نشر الملف ده مجموعه باسم ساتوشي ناكاموتو، ولحد النهارده محدش يعرف هو مين ده بالظبط. في ناس بتقول ان ده عبقري من اليابان، وناس بتقول ان ده فريق من المبرمجين، وفي ناس ثالثه بتقول ان دي مؤسسات تكنولوجيه. لكن الاكيد ان ساتوشي نشر الفكره دي سنه 2008، وبرمج اول شبكه بيتكوين في يناير 2009، وبعدين اختفى تماما في ابريل 2011. مفيش حد يعرف لحد دلوقتي مصيره ايه. المهم اول معامله في شبكه البيتكوين اسمها كتله التكوين، وكان مكتوب فيها رساله مشفره متاخده من جريده ساينس، ودي كانت جريده بريطانيه، وكانت بتقول المستشار على وشك اطلاق خطه انقاذ ثانيه للبنوك. ومعنى الرساله دي ان هم معترضين عن النظام المالي كله، زي حد كده بيقول لهم كفايه كده، الناس هي اللي بتدفع غلطه البنوك، والبيتكوين ظهر علشان يقلب الترابيزه. الموضوع ببساطه زي اعلان ثوره رقميه ضد النظام المالي القديم اللي ماشي على مزاج الكبار وبيدفع ثمنه الغالب. طب هو ازاي بيشتغل البيتكوين؟ الفكره ببساطه انك تقدر تحول فلوس لاي شخص بطريقه مباشره من غير بنك ولا وسيط، عن طريق شبكه معينه، والشبكه دي مبنيه على تكنولوجيا، والتكنولوجيا دي فكرتها ان كل عمليه بتتحفظ في السجلات، وكمان بتكون متوزعه على الاف الاجهزه، والاجهزه دي بيكون عندها نسخه من كل المعاملات اللي حصلت. وده اللي بيخلي النظام ده غير قابل للتزوير، لان لو حد حاول يغير رقم او عمليه هيحتاج يغير كل النسخ على الاف الاجهزه في نفس اللحظه، وده طبعا مستحيل. وعلشان معامله جديده تتسجل في النظام ده لازم اجهزه الكمبيوتر تحل معادلات معقده، والمسؤول عن الكلام ده حاجه اسمها المعدن، وكل معدن يحل المعادله دي بنجاح بيضيف الكتله الجديده وبيكسب مكافاه. المكافاه دي عباره عن ايه؟ بيتكوين جديد. العمليه دي اسمها ايه؟ بروف وورك، اثبات العمل، وهي اللي بتحافظ على امان الشبكه من التزوير. وعلشان اي حد يخترقها لازم يسيطر على 51% من الاجهزه اللي في العالم كله، وده طبعا مستحيل ومكلف جدا جدا جدا. وفي حاجه كمان، البيتكوين ده مستحيل يحصل له تضخم. ليه؟ لانه محدود بعدد 21 مليون واحد، ومعنى الكلام ده ان هو كده مستحيل يطبع منه اي وحدات زياده، عكس الفلوس الورقيه والبنوك المركزيه، وده اللي خلاه مسمى بالذهب الرقمي. وفي حاجه كمان في نظام البيتكوين اسمها التنصيف، ودي بتحصل حوالي كل 4 سنين. يعني الناس اللي بتعدل اللي هم بيشتغلوا على اجهزه قويه علشان يطلعوا بيتكوين، المكافئات اللي بياخدوها بتقل للنص. اللي هو مثلا لو حد كان بياخد 10 بيتكوين هياخد 5 بس. والفكره من كده ان المعروض من البيتكوين يقل واحده واحده لحد 2124، وساعتها هيتعدل اخر بيتكوين ومش هيبقى فيه بيتكوين جديد بيتضاف. والفكره دي معموله علشان تحارب التضخم بشكل نهائي، وتخلي البيتكوين دايما قيمته ثابته او كمان في زياده. وطبعا الكلام ده عكس الفلوس الورقيه اللي الحكومات كل شويه تطبع منها، وطبعا كل ما يطبعوا اكتر كل ما قيمتها بتقل اكتر. طب ايه هي مزايا البيتكوين؟ سرعه التحويل ما بين الدول في دقائق، وتكلفه معاملاته قليله جدا مقارنه بالبنوك، وفي كمان شفافيه مطلقه،
ان كل عمليه متسجله واي حد يقدر يشوفها، وطبعا مع الكلام ده بيكون في امان والسريه عاليه. والميزه اللي بعد كده اللي احنا قلناها اللي هي صعوبه التزوير او السرقه بسبب قوه التشفير. وفي كمان ميزه قويه جدا ممكن تحصل، ان العالم كله يكون عنده عمله موحده رقميه، وده معناه حريه اقتصاديه بعيد عن حدود وسياسات الدول. ولو خدت بالك في الثلاث فيديوهات بتاعت قصه الفلوس هتلاحظ ان كل طبقه جديده من الفلوس بدات من الناس مش من الحكومات، وده نفس اللي حصل دلوقتي. البيتكوين وغيره من العملات الرقميه بداوها افراد مبرمجين مش بنوك ولا الحكومات. لكن السؤال دلوقتي، هل الحكومات هتتبنى العملات دي رسميا زي ما حصل في السلفادور في سنه 2021 لما اعترفوا بالبيتكوين كعمله رسميه، ولا البنوك والحكومات هيحاولوا يحاربوا الفكره دي ويسيطروا هم عليها؟ بس هنا برضو بدات فكره جديده اسمها العملات الرقميه للبنوك المركزيه، والمعروفه CBDC، ودي ببساطه نسخه رقميه من الجنيه او الدولار. بس الفرق هنا ان الحكومه نفسها هي اللي بتتابع وتسجل كل عمليه بتعملها. الموضوع هنا بيفتح باب جدل كبير جدا، اللي هو هل انت هتكون عايز حريه ماليه حقيقيه من غير تحكم ولا رقابه زي نظام البيتكوين، ولا عايز نظام الحكومه تقدر تتحكم فيه بنسبه 100% زي العملات الرقميه اللي هي بتعملها بنفسها دلوقتي؟ بس هنا الحكومه من الناحيه النظريه ممكن تبرمج العمله الرقميه دي على مزاجها، يعني مثلا تخلي الفلوس اللي معاك تنتهي صلاحيتها بعد وقت معين، او تمنعك تشتري بيها حاجات معينه، او حتى تخصم منك الضرائب او الفوائد على طول من غير ما ترجع لك زي شركات الاتصالات دلوقتي. يعني انت اول ما بتشحن رصيد بتلاقي الرصيد على طول اتخصم منه الضرائب قبل ما يرجعوا لك اصلا. بس احنا اكيد متاكدين من اننا داخلين على عصر جديد تماما من طبقات الفلوس، عصر هيعتمد على اللامركزيه. وبقى كده اكون حكيت لك قصه الفلوس من اول المقايضه لحد العملات الرقميه. كده يكون فيديو النهارده خلص. ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب، ولو في اي حاجه غريبه عايزنا نتكلم عنها اكتبها لي في التعليقات. اشوفكم على خير، سلام.